السلام عليكم ورحمة الله. ايفون 13 برو ضد ايفون 14 برو. طبعا ممكن تسأل نفسك ايش هي الفروقات اللي تستحق الترقية من ايفون 13 برو الى 14 برو؟ وهل هناك فرق بالكاميرات، بالاداء، بالبطارية وحتى المعالج؟ وهل هناك فرق في اداء الالعاب او لا؟ كل هذه الاسئلة واكثر راح اجاوبك عنها في هذا الفيديو. لذلك اذا كنت غير مشترك بالقناة اتمنى منك تشترك معي بالقناة وتفعل الجرس. انا معكم علي سهيل. بسم الله نبدأ. ايفون 13 برو ضد ايفون 14 برو. راح اقدم لكم مقارنة وجها لوجه. في هذا الفيديو سنقارن الميزات والمواصفات والسعر والكاميرات وغير ذلك الكثير لمعرفة الاختلافات الرئيسية بين الهاتفين الذكيين وهل يستحق الترقية. فلنبدأ بالسعر. ايفون 13 برو لم يعد معروضا للبيع في متجر ابل ستوري. 14 برو بالطبع اخذ مكانه، ولكن ما زال بالامكان شراء الهاتف من تجار التجزئة او المتاجر الالكترونية، وانخفض السعر إلى حوالي $950 لنسخة 128 جيجا بايت. ويبدأ سعر آيفون 14 برو الجديد من $1099 لنسخة 128 جيجا بايت. من النظرة الأولى كلا الهاتفين يبدوان متطابقين من ناحية الظهر مع بعض التغييرات الطفيفة جدا. كلا الهاتفين يحتويان على لمسة نهائية غير لامعة على الظهر، والإطار من الفولاذ المقاوم للصدأ، ونفس الزجاج الخزفي في المقدمة. والفرق بينهم هو أن آيفون 14 برو يأتي مع مستشعر أكبر ويبدو فلاش LED مختلف بعض الشيء. ومن ناحية الأبعاد والسماكة آيفون 14 برو يأتي بسماكة 7.85 ملم، و13 برو يأتي بسماكة 7.65 ملم. ولكن لنكن صادقين، هذا غير ملحوظ بالعين المجردة، فهما يبدوان متطابقين. ويزن آيفون 13 برو 205 غرام تقريبا، بينما ايفون 14 برو فهو يزن 208 غرام تقريبا، وهو اثقل ببضع غرامات مما نقلته شركة ابل على موقعها الالكتروني لكلا الهاتفين. ولو نظرنا الى الجزء السفلي من الهاتفين فهما يحتويان على نفس ترتيب المداخل والمخارج، حيث يحتويان على مكبر صوت واحد ومنفذ الشحن وميكروفون ومخرج هوائي للشبكة. وعلى الجانب الايسر لدينا زر الطاقة وخطين هوائيين، واحد في الأعلى والآخر في الأسفل، ونفس الشيء في آيفون 14 برو. وعلى الجانب الآخر لدينا مدخل شريحتي سيم كارد، وهي تدعم أيضا نانو سيم، ومفتاح رفع وخفض الصوت، ومفتاح كتم الصوت، وخط هوائي آخر وهي نفسها في آيفون 14 برو. وفي الجزء العلوي يحتوي كلا الهاتفين على خط هوائي واحد ومكبر الصوت الخاص بهم قد تم دمجه مع سماعات المكالمات. ولو قربت الكاميرا قليلا سنلاحظ أن آيفون 13 برو يحتوي على شبكة لمنع الغبار، طبعا هي متسخة بعد استعمال طويل، ولكن في آيفون 14 برو فلا يوجد أي شبكة. لذلك هناك شيء يجب الإشارة إليه لست متأكدا من كيفية تأثير ذلك على الهاتف على المدى الطويل طبعا. أما الآن فقد جاء الوقت للتحقق من شاشة العرض في كلا الهاتفين. دعونا نوضح ما هي الاختلافات. النوتش القديم في آيفون 13 برو مقابل الشق الأصغر قليلا في آيفون 14 برو، والذي تطلق عليه أبل مصطلح دايناميك لاند، وجعلته أكثر تفاعلا بعدما أضافت عليه إجراءات معينة، مما يجعل النتش الجديد أكثر تقدما ومرغوبا بشكل أكبر. والوقت قصير الذي اختبرت فيه آيفون 14 برو، ولكن الانتقالات والتأثيرات الموجودة فيه جميلة عند تشغيل الموسيقى أو حتى عند إجراء مكالمة هاتفية، فإن الطريقة التي تنفذ بها أبل دايناميك إيسلاند جميلة جدا. أما من ناحية المواصفات الفنية لكلا الشاشتين فهما يتمتعان بنفس الشاشة تقريبا، حيث تأتي كلا الشاشتين من نوع OLED سوبر ريتينيا XDR، وتحتوي على خاصية بروموشن بمقاس 6.1 بوصة، ومعدل تحديث للشاشة 120 هرتز. ولكن آيفون 14 برو لديه خاصية Always Display التي تجعل الشاشة مضيئة قليلا مع معدل تحديث 1 هرتز فقط. وبصراحة استغرقت أبل فترة طويلة لجلب هذه الميزة، ومع ذلك فأنا أفضلها في هواتف سامسونج عن هذه الموجودة لدينا الآن. وإذا كنت تريد إيقاف هذه الميزة لسبب من الأسباب فيمكنك إيقاف تشغيلها فورا من الإعدادات. وتدعمان خاصية HDR ودولبي فيجن، وهذا تراه واضحا عندما تعمل على تشغيل نتفليكس، ترى أن خاصية دولبي فيجن مدعومة في كلا الهاتفين، وكلاهما يحتوي على عدد بكسلات 460 بكسل في البوصة الواحدة، ولكن الدقة مختلفة قليلا، حيث تبلغ الدقة في آيفون 13 برو 1170 في 2532، أما في آيفون 14 برو
فهي 1179 في 2556. وأيضا السطوع أعلى في آيفون 14 برو حيث يصل إلى 1600 نتس في الذروة و2000 نتس تحت أشعة الشمس، وهذا ما لم نشاهده في أي هاتف آيفون على الإطلاق. وهناك بعض الفروقات الأخرى الموجودة في كلا الهاتفين، وهي سعة البطارية، حيث يحتوي آيفون 13 برو على بطارية بحجم 3095 ملي أمبير مقابل 3200 ملي أمبير في هاتف آيفون 14 برو. لذا فإن آيفون 14 برو لديه 105 ملي أمبير إضافية عن آيفون 13 برو، وأعتقد أن هذا ربما يكون كافيا لتغطية استخدام التشغيل الدائم. وهذا هو السبب في أن شركة أبل تقول على موقعها على الإنترنت أنه يمكن توقع نفس أداء البطارية في كلا الهاتفين، لذا حوالي 20 ساعة من تشغيل الفيديو و75 ساعة من الصوت في كلا الهاتفين. وإن شاء الله سنختبر بالطبع عمر البطارية بمزيد من التفاصيل في تقييم الكامل القادم لجهاز آيفون 14 برو، بمجرد أن أحصل على فرصة أكبر قليلا لاستعماله لفترة أطول. علاوة على ذلك يدعم كلا الهاتفين الشحن السريع 20 واط، ولكن لا يوجد أي شاحن مدرج في أي من الصندوقين، ولكن كلاهما يدعم الشحن السريع ميجا سيف 15 واط وشحن لاسلكي منتظم 7.5 واط. ويتميز كلا الهاتفين أيضا بمكبرات صوت ستيريو مع دعم تقنية دولبي أتموس، وكلا موقعي السماعات في نفس المكان تماما، إحداهما في الجزء السفلي والآخر على سماعة الأذن. ويعمل كلا الهاتفين على أحدث إصدار من iOS 16 مع جميع الميزات الجديدة التي تعمل على حد سواء بصرف النظر عن العرض الدائم والمتوفر فقط في آيفون 14 برو. أما الآن دعنا نتحدث عن قوة المعالجين التي يعمل بها كلا الهاتفين، حيث يحتوي هاتف آيفون 13 برو على معالج A-Bionic 15، وآيفون 14 برو يحتوي على معالج A-Bionic 16. كلا الهاتفين يحتوي على ذاكرة رام بحجم 6 جيجا بايت وذاكرة تخزين داخلية 256 جيجا بايت، كما لا يدعم الهاتف ذاكرة تخزين خارجية أو مقابل سماعات الرأس. ولكن كلا الهاتفين يحتويان على درج نانو سيم 5G ويدعمان أيضا eSIM. طبعا هذا الفيديو هو عبارة عن بداية لسلسلة إن شاء الله راح نقدمها لمقارنات كثيرة لاختبار الأداء في آيفون 14 برو وأيضا آيفون 14 برو ماكس. لذلك إذا كنت غير مشترك معي بالقناة أتمنى منك تشترك معي بالقناة وتفعل الجرس وتتابع معي الفيديو حتى النهاية. هذا وقت بعض الاختبارات المعيارية، لذلك خلينا نبدأ مع اختبار Geekbench 5. نلاحظ النتيجة في كلا الهاتفين. هاتف آيفون 13 برو حصل على 1737 نقطة في اختبار النواة الواحدة و4812 نقطة في الأنوية المتعددة. أما هاتف آيفون 14 برو فقد حصل على 1868 نقطة في اختبار النواة الواحدة. أما في اختبار الأنوية المتعددة فقد حصل على رقم رهيب وهو 5326 نقطة. وإذا قارنا اختبار رسوميات في Geekbench 5 يمكنك رؤية آيفون 13 برو قد حقق رقم وهو 14579 نقطة مقابل 15485 نقطة على هاتف آيفون 14 برو. وفي اختبار انتوتو فقد حصل هاتف آيفون 13 برو على أكثر من 831 ألف نقطة مقابل أكثر من 942 ألف نقطة لهاتف آيفون 14 برو، وهي نتيجة متوقعة طبعا، وهو تفوق آيفون 14 برو على 13 برو. ولكن سننتقل لمقارنة أداء الجرافيك في لعبة كول أوف ديوتي في كلا الهاتفين. أولا سنحدد معدل إطارات عالية جدا، وأقصى حد يكون خيار ألترا موجود في كلا الهاتفين، ولكن إذا حددت ألترا فسوف يسقط الرسوميات إلى المتوسط. لذلك بالنسبة لاختبار الألعاب هذا سأقوم بتعيين الرسوميات على مستوى عالي جدا والفريم ريت على ماكس، وهذا هو الحد الأقصى في كلا الهاتفين. لذلك سنقوم بفحص بعض الألعاب وسأستخدم وحدة التحكم المفضلة لدي في هواتف آيفون. Standing by. Repeat. UAV recon is standing by. Enemy in sight. Keep on them. We're winning this one. Enemy has Alpha. We captured C. Enemy taking Bravo. Enemy down. Enemy contact. Target in sight. Tango down. Enemy has Bravo. Tango down. Capturing B. Lost the lead.
أما الآن سننتقل إلى الكاميرات التي يمكنك أن ترى أن كلا الهاتفين بهما كاميرات ثلاثية. يحتوي الجزء الخلفي من آيفون 14 برو على كاميرا رئيسية بحجم 48 ميجا بكسل، وثانية 12 ميجا بكسل للزاوية العريضة، وثالثة 12 ميجا بكسل تيليفوتوغرافي. وآيفون 13 برو يحتوي على كاميرا رئيسية 12 ميجا بكسل و12 ميجا بكسل للزاوية العريضة، وثالثة 12 ميجا بكسل تيليفوتوغرافي. وفي المقدمة لدينا مستشعرات عمق حقيقية 12 ميجا بكسل على كلا الهاتفين مع مستشعرات التعرف على الوجه. لذا فهذه مقارنة سريعة للكاميرات بين آيفون 13 برو وآيفون 14 برو. هنا تسجيل فيديو بدقة 4K 60 إطار في الثانية. نلاحظ أن جودة الفيديو متشابهة جدا وكأنني أخذت الفيديو من نفس الهاتف. والاختبار التثبيت السريع سأقوم بالركض لفترة قليلة وسنرى كيف يكون الاستقرار على كلا الهاتفين. نلاحظ أن هاتف آيفون 14 برو فيه ثبات أفضل من آيفون 13 برو. والآن قمت بتشغيل تثبيت الحركة على الوضع الجديد في آيفون 14 برو، لذلك أتمنى أن يكون أسلس، لذا سأبدأ بالركض مجددا. هنا لدينا وضع العمل الاحترافي في آيفون 14 برو يعمل بشكل ممتاز جدا ويعمل على تثبيت الصورة بطريقة ممتازة. وهذه بعض الصور الملتقطة في كلا الهاتفين. فالصورة القياسية في الواقع يجب أن تلتقط أجهزة آيفون صورة بدقة 12 ميجا بكسل، ولكن الصور هنا بدقة 2268 في 4032 والتي تحتسب 9.1 ميجا بايت. لذلك فنحن نلتقط صور بدقة 9.1 ميجا بايت في وضع الصورة القياسية على كلا الهاتفين، ولا يحدث أي فرق إذا قمت بالتصوير في الوضع الرأسي أو الأفقي، فإن الدقة في وضع الصورة القياسية هي نفسها 2268 في 4032، مما يعني لقطات بحجم 9.1 ميجا بايت. ومع ذلك تبدو الصور جيدة جدا في كلا الهاتفين، وتبدو النتيجة متشابهة جدا وليس فيها الكثير من الفروقات، وكأنني أصور بنفس الهاتف. ويلتقط آيفون 14 برو صور بدقة 36.5 ميجا بايت في وضع برو رو بدلا من 48 ميجا بكسل. ولإثبات ذلك إليك لقطة شاشة لبيانات الصور. من هنا يمكنك رؤية آيفون 13 برو في وضع وايد كاميرا وهي الكاميرا الرئيسية، ويمكنك رؤية 9 ميجا بايت كدقة وحجم الصورة. وحجم الصورة هو نفسه مع آيفون 14 برو على اليمين، حيث تظهر الكاميرا الرئيسية 36 ميجا بايت، ويمكنك رؤية الدقة وحجم الصورة. ومن حيث جودة الصورة في الوقت الذي يبدوان فيه متشابهين، ولكن على خلاف ذلك فأنا في الواقع أفضل النتائج على آيفون 13 برو في بعض الأحيان طبعا. وأعتقد أن الفائدة الحقيقية للقطات 36 ميجا بايت على آيفون 14 برو تعني أنه يمكنك اقتصاص المزيد من الصور دون فقدان أي من التفاصيل. أتمنى تعطيني رأيك في هذا الفيديو أسفل بالتعليقات. إذا كنت غير مشترك بالقناة إنك تشترك معي بالقناة. وإذا عندك أي سؤال حابب تسألني إياه يا ريت تكتب لي أسفل بالتعليقات وراح أجاوبك عنه بأسرع وقت إن شاء الله. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.